On va faire, Inch'Allah, dans cette vidéo, la correction. Il y a un examen, exemple de EFM ou le contrôle. Contrôle ديال gestion de documents. Donc, bien sûr, وحتى في les commentaires كما قلت لكم بزاف ديال les stagiaires demandent مني هاد un exemple de EFM ou le contrôle ديال gestion de documents. Donc, هو un exemple غنحاولوا نكوريجيوه. بحال دابا الأسئلة اللي تحطوا. La première question, bien sûr, donner la définition et l'objectif de classification de documents. Soit donner les qualités d'un bon classement. Soit donner quelques bonnes conditions de travail. Donc, هادشي باقي أسئلة راه غير ديال الكور تحفاظها. السؤال الرابع فيه شوية التفكير لأن عطاو donner la définition de la norme AFNOR Z44001 ainsi que la définition d'une rubrique. شنو هي une rubrique d'un mot directeur et d'un indexage. يعني حتى هذا définition. الخامس اللي فيه التفكير وعطينا في الكات définition ديال la norme AFNOR. يعني la norme اللي elle permet de faire la nomination تتسمي لي الدواسة. كما قلنا ما يمكنش الدوسي غادي يجي سميتو واحد الجملة سوسيتي دو كذا كذا ما تخليوش نفس السمية تنسمي واحد السمية جديدة تكون سهلة في l'archivage. إذا كومبري. دونك السؤال الخامس donner le mot directeur. Le mot directeur يعني هذاك le mot important ديال هذاك التيتر اللي غيولي هو الأول. والاندكساسيون يعني هي الطريقه ديال الكتابه الجديده اللي غاندكسيو بها غنبداو نتريو بها ونكلاسيو بها لي دوكيومون ديالنا دي 3 روبريك سويفون. روبريك هو التيتر اللي جانا دابا انت جاك واحد الدوسي باغ اكزومبل التيتر ديالو باتيسري دو نور. دوسي اخر سوسيتي دو كريم ابن طالب. دوسي اخر ملتي ناسيونال بن داوود دو تكستيل. دونك شنو هو لو مو ديريكتور في هاد لي 3 دوسي يعني الكلمه المهمه اللي غنبداو بها هي الاولى وشنو هي الاندكساسيون يعني الكتابه الجديده اللي غاندكسيو بها. هذا هو السؤال. كاين بزاف ما فهموش هذا السؤال الخامس يعني ما فهموش لا نورم افنور. في لا فيديو رجعوا لها كاين في لا فيديو جو كخوا واحد لا فيديو من هذوك كاينين 6 لي فيديو في لا بلاي ليست وحده فيهم راه تشرح هاد لا نورم افنور. والسؤال السادس بيان سور دوني لي ديفينيسيون اي لو رول دي نوسيون سويفونت يعني اوردر دو كلاسمون نيميريك بروسيدي دو كلاسمون دوبو ارشيفاج اوتوماتيك او فورمولير. هاد السؤال السادس باقي ما شفناهمش راه كاينين في لي فيديو بيان سور ولكن باقي ما شفتوهمش نتوما. دونك شوفوهم في لي فيديو وتقدروا تجاوبوا على هاد السؤال السادس. ونحاول نجاوب دابا واحد بروبوزيسيون دو سوليسيون بروبوزاتها اون في. دونك شوفوا لا بروبوزيسيون دو سوليسيون. بيان سور الكور عندكم الشباب. هاد اول سؤال دوني لا ديفينيسيون اي لوبجيكتيف دو كلاسيفيكاسيون دو دوكيومون غتشوفها من الكور. دونك classement est une technique qui consiste à ranger dans l'ordre méthodique les documents selon un ordre préétabli, ainsi de suite. وتكتبوا la définition ديال classement. Donner les qualités d'un bon classement من الكور نفس الحاجة. donc شنو باش نعتبروا un classement راه مزيان. donc il permet de retrouver rapidement l'objet, la pièce recherchée, de replacer rapidement cet objet ou cette pièce après consultation ou utilisation, d'avoir la certitude que toutes les pièces sont à leur place et qu'aucune ne manque, ainsi de suite. Son développement autant qu'il est nécessaire lors de l'accroissement des objets ou des pièces à classer. يعني خصو يكون extensible هذاك الكلاسمون. يعني يقدر راه جاوك من بعد دي بيس كثار تقدر تدخلهم في هذاك الكلاسمون. دونك دوني quelques bonnes conditions de travail. خص تكون l'éclairage. شوفوا هنا كاين في الكور ما نقراش بيان سور هادشي كامل غنكبر شويه باش يبان لكم. l'éclairage يكون مزيان جو سي با la lutte contre le bruit ainsi de suite. Ouvrir les fenêtres et aérer la classe ainsi de suite. Là le bureau pardon. Donc définition ديال la norme AFNOR نفس الحاجه من الكور وديفينيسيون شنو هي une rubrique وشنو هو un mot directeur وشنو هو un indexage. دونك غتكمل الكور بيان سور غتجيبوا لي ديفينيسيون ديالها لا نورم شنو هي AFNOR وكاين المو ديريكتور وشنو هو لا rubrique وشنو هو لاندكساج. هذا السؤال الخامس اللي ما عرفوش ليه بزاف. Donc donner le mot directeur et l'indexation des 3 rubriques suivantes. Donc pâtisserie du Nord قلنا société de Karim ibn Talib ou multinationale Ben Daoud de textile. Donc أول حاجة pâtisserie du Nord. Donc le mot directeur. Donc هنا الجواب اللي جاوبت لا فيه راه شوية خطأ. انك كاتبه لو مو ديريكتور هذيك نور entre parenthèses pâtisserie du.
دونك هذا ماشي لو مو ديريكتور، تيتسمى لاندكساج. يعني كيفاش غناندكسيو، غنكتبوها بحال هكا، غنكتبو نور ماجيسكول باغ اكزومبل اونتر بارونتيز باتيسري دو. دونك شنو هو لو مو ديريكتور؟ لو مو ديريكتور هو نور، كلمة نور. دونك هادي راه كاينة في لا نورم اف نور. فهمتي تكون عندنا واحد لو نون ديال جيولوكاليزاسيون قلنا في الجملة، علاش عندنا باتيسري دو نور، نور هو الشمال، جيولوكاليزاسيون تناخدوه هو لو مو ديريكتور. رجعتو للكور، دابا نتوما خصكم ترجعوا للكور وتعاودوا تقراو ولا تشوفوا هذاك الفيديو اللي شرحت فيها. دابا رجع للكور، باردون. دونك رجع للكور جيستيون دوكيومون، وغتمشيو لابارتي اللي تنشرح فيها لا نورم اف نور ديال لا نومونكلاتور. راه فيها دي زيكزامبل تشوفوها. بحال دابا هاد جو سي با هي لاحظتو هنايا اش كاتبين. عاطيني دي زيكزامبل بحال دابا كان عندي غران اوتيل دو نور، لاحظتو سطرو على نور. علاش؟ لان سي كون ابل سي ان نون جيوغرافيك. دونك غيكون هو لو مو ديريكتور. ملي غادي نبدا نكلاسي اش غادي ندير؟ غادي ندير نور هي الاولى، نور، وغندير بين قوسين غران اوتيل دو، داكشي اللي كان قبل منا غنديرو من بعد منا. دونك علاش؟ لان سي ان نون بروبر جيوغرافيك. هي في لا ريغل، هي لا ريغل 2، نون بروبر جيوغرافيك. لو مو ديريكتور اي لو نون بروبر جيوغرافيك. بحال دابا نعطيو اكزومبل غران اوتيل دو ماروك، غتولي ماروك اونتر بارونتيز غروند اوتيل دو. اذا كومبري. دونك هاد الكور غترجعو بيان سور لهنا، تعاودو تقراو مزيان هنا. باغ اكزومبل راه كان عندي لي نون بروبر بحال دابا ايكول ديوري. ايكول ديوري قلنا ديوري غيكون هو المو ديريكتور، غنديرو ديوري بين قوسين ايكول. ايكول محمد ديوري. دونك ديوري عاوتاني نفس الحاجه. راه كان عندنا دو نون بحال دابا ايكول ديوري اي عاشقي. دونك هنا لو مو ديريكتور غيكون هو الكلمه الاولى، لو نون بروبر الاول هو الديوري. دونك غنديرو ديوري اي عاشقي بين قوسين في الاخر ايكول. ديما تنديرو بين قوسين داكشي اللي كان قبل تنديرو بين قوسين في الاخر. دونك هادو خصكم ترجعوا لهاد لي ريغل كاملين تقراوهم وتشوفوهم في لا فيديو راه شرحتهم في واحد لا فيديو. دونك نرجعوا دونك بحال دابا هنا باتيسري دو نور غتكون المو ديريكتور هو جيوغرافي، لو نون بروبر جيوغرافيك نور. وغنديرو نور بين قوسين باتيسري 2، وغنكتبوها في الدوسي ديالنا وغنكلاسيو الفابيتيكمون. غنمشيو لان نور في كاينه وغنحطو الدوسي ديالنا في البلاصه ديالو. باغ اكزومبل سوسيتي دو كريم ابن الطالب، شنو قلنا؟ عندي دو نون بروبر، عندي كريم، سوسيتي دو كريم ابن الطالب. عندي كريم هي الاولى، ابن الطالب هي الثانيه. قلنا في الحاله ديال افنو راه كان عندي دو نون بروبر، تناخذ لو نون الاول كريم، كريمي باردون، هو لو مو ديريكتور. لاندكساسيون غنكتب كريمي ابن الطالب، وغندير داكشي اللي كان قبل بين قوسين، غندير سوسيتي دو بين قوسين. دونك بحال دابا ملتي ناسيونال بن داود دو تكستيل. دونك لو نون ديالي ديال باتريموان هو بن داود، هو لو مو ديريكتور. دونك غنكتب بن داود دو تكستيل وبين قوسين غنكتب ملتي ناسيونال. اذا كومبري. دونك هذا هو الجواب ديال دونك خصكم تكونوا فاهمين هاد لي ريغل ديال. دونك تم بيان سور كما قلنا راه ماشي غير تجي وتبدا تكلاسي الدواسه، خصك تسمي هذاك الدوسي سميه ملائمه سولون هاد لا نورم، لا نورم افنور. بيان سور ماشي كاع الشركات خدامين بحال هكا. تنقول لكم اللي بغى يطبق هاد لي نورم في البروسيسوس ديالو حسن في الشركات. بحال دابا انت كونطابل، ملي غتمشي ديميسيوني غيجي بلاصه كونطابل واحد اخر، راه كان عارف بحال هكا بلي انت خدام بهاد لا نورم افنور، دغيا غيجيه ساهل باش يبدا يقلب على الدواسه. اذا كومبري. سيرتو ان قلنا بحال دابا سيبوزون ديتي تكلاسي ديريكتوم بحال دابا عندي سوسيتي دو بون داود تقلب على اس سوسيتي، راه اصلا غتلقى 100 دوسي ولا 200 دوسي تيبدا بسوسيتي دو. ما يمكنش كلشي غادي دونك غندوزو السؤال السادس، هو دي ديفينيسيون. غترجعوا للكور دوني دي ديفينيسيون اي لي رول دو نوسيون سويفونت: ordre de classement numérique, procédé de classement debout, archivage automatique ou formulaire. Donc هما دي ديفينيسيون غتشوفهم شي وحدين راه شناهم في لي فيديو اللي قبل، وشي وحدين جايين في هاد لي فيديو اللي مورا هاد لا فيديو غتلقاهم كاينين هاد لي ديفينيسيون ان شاء الله. ونتمنى تكونوا فهمتوا مزيان هاد الكونترول. غنحبس هنا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.